الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. الله سبحانه وتعالى أنزل علينا النور والهدى والبينات، فيبصر بهذا النور من قذف الله في قلبه الإيمان، وهو الذي يستفيد من حواسه، يستفيد من سمعه، من بصره، من فؤاده. أما من أعمى الله بصيرته فإنه لا يستفيد، فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. نعم، له سمع وله بصر وله قلب، ولكنه لا ينظر إلى هذا النور ببصره ولا يحس به بجوارحه، ولم يدخل الإيمان في قلبه، فهذا والعياذ بالله محروم من الخير. والله سبحانه وتعالى جعل النور في هذا الدين وفي هذا الكتاب: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. الكافر يسمع القرآن ولكن يضع على إصبعه على أذنه، وقالوا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. يريد أن يغطي أشعة الشمس بغربال قد رفعه، يريد أن يغطي أشعة الشمس حتى ما تنال الناس هذه الأشعة، وهيهات هو غطاها عن نفسه ولكن لم يغطيها عن الناس. هو لا ينظر إلى النور، ولكن لا يتحكم الإنسان. إذا كان لم يكتب الله له الهداية في قلبه يجعل الناس. من أراد أن يتبع هذا الهدى فالحمد لله، كل إنسان له عقل. الطفيل بن عمرو رضي الله عنه من قبيلة دوس، أتى من قبيلته ويريد مكة، فلما دخل مكة وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم في مكة لم يهاجر بعد، فلما دخل مكة الطفيل بن عمرو من سيد من سادات دوس وسيد من سادات العرب، فقال له قريش: إن في مكة وفي المسجد رجل قد أضل أقواما ويقول كلاما فهو من الشعر ومن الجنون ومن الكهانة، لا تصدقه. قال: فما زالوا بي حتى وضعت على أذني الكرسف أي القطر. يقول: فانتهيت إليه وهو يصلي فقلت أنتظر حتى ينتهي، فلما انتهى قرأ القرآن. فأقول في نفسي: يا طفيل يا أبا عمرو، وأنت تعرف شعر العرب وتعرف الكهانة، ألا تستمع؟ إن كان هذا فيه مثل ما في رجز هؤلاء فنتركه، وإلا فأنت عاقل وتعرف. يقول: فخلعت القطن فاستمعت فإذا هو ليس بكهانة وليس بسحر وليس بشيء مما يقولون. يقول: فأدخل الله في قلبي الإيمان. يقول: فتشهدت وشهدت أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وقلت: يا رسول الله، إن قومي من بني دوس أريد أن أذهب إليهم فاجعل لي آية. فدعا له النبي عليه الصلاة والسلام ودعا أن يكون له علامة حتى يأتي إليهم بهذه العلامة. فلما أقبل عليهم أضاء نور من جبهته. قال: يا رب في غير جبهتي، لأنهم حتى لا يظنوا أن الذي مسني مس من جن. فجعلها الله سبحانه وتعالى في عصاه، فإنه الذي كشفها أضاءت. ثم أتى إليهم
قالوا أبا عمرو سيدنا، قال كلامكم وكلام نسائكم علي حرام حتى تسلموا، فأسلموا عن بكرة أبيهم. فلما دخل على زوجته قالت يا فلان، قال كلامك علي حرام حتى تسلمي، فأسلمت. قالت ديني دينك. فما أكرم الله رجلا مثل ما أكرم الطفيل بإسلام قومه كلهم معا، ومن ضمنهم أبو هريرة. فهذا من حسنات طفيل بن عمرو وجود أبو هريرة أكثر الصحابة رواية للحديث، مع أنه ما أسلم إلا في السنة السابعة في عام خيبر. وهذا من فضل الله سبحانه وتعالى والنور الذي يجعله الله فيه، حتى سمي الطفيل ذو النور لأنه أضاء النور الذي في عصاه فلقب بذي النور. ومنه ذو النورين عثمان بن عفان رضي الله عنه، لأنه تزوج ابنة النبي عليه الصلاة والسلام رقية ثم ماتت، ثم تزوج زينب، فسمي بذي النورين لأنه تشرف بنسبة النبي صلى الله عليه وسلم مرتين، حتى قال له النبي عليه الصلاة والسلام لو كان عندنا ثالثة لزوجناك. النبي عليه الصلاة والسلام يحب عثمان، وهذا لقب عظيم جدا يتشرف به عثمان أنه ذو النورين. فالمقصود أن هذا النور الذي جاء من هذا الدين قد غير طباع الناس بعد ما كانوا في جاهلية جهلاء. ولذلك يقول عليه الصلاة والسلام الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك. كل الناس يغدو، فبائع النفس فمعتقها أو موبقها. هذا الحديث العظيم يدل على وجود أعمال صالحة عند الإنسان هي بشهادة رسول الله صلى الله عليه وسلم يتميز بها المؤمن غير المؤمن. ما تجد كافر عنده الأعمال هذه، لأن أصلا ما دخل في الإسلام حتى يتعود على مثل هذه الأعمال. هذه الأعمال ما يطيقها إلا من فتح الله قلبه لنور الهداية. ثم تدرج النبي عليه الصلاة والسلام. أول ما بدأ بالطهارة، والطهارة تنقسم إلى قسمين: طهارة حسية وطهارة معنوية. الطهارة الحسية التي تسبق الصلاة، وإذا صار الإنسان عنده جنابة أو حدث أكبر أو أصغر فإنه يتطهر إذا حضر وقت صلاة أو ذكر أو قراءة قرآن. والطهارة المعنوية هي طهارة المؤمن على كل حال. المؤمن طاهر لا ينجس. خرج النبي عليه الصلاة والسلام فخرج معه أبو هريرة، فلما كان ببعض الطريق انسل أبو هريرة وفقده النبي عليه الصلاة والسلام، ثم أتى إليه بعد فترة وقد قطر رأسه ماء. قال: ما لك يا أبا هريرة؟ أبطأت عني؟ قال: يا رسول الله أصابتني جنابة فاغتسلت ثم أتيت حتى لا أمسك وأنا على جنابة. قال: سبحان الله، المؤمن لا ينجس، المؤمن لا ينجس. ولما كان النبي عليه الصلاة والسلام في المسجد معتكفا، وقال لعائشة وهي في حجرتها، والآن قبر النبي صلى الله عليه وسلم داخل في المسجد، لكن كانت حجرات النبي عليه الصلاة والسلام خارج المسجد، ما بين وبين المسجد شيء، حتى أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعطيها رأسه فترجله، أي تكد رأس النبي عليه الصلاة والسلام وهي من داخل الغرفة. فقال لها النبي عليه الصلاة والسلام: لا أريد الخمرة، أي سجادة يريد أن يسجد عليها. قالت: يا رسول الله إني حائض، يعني أخاف أناولك هذه تصلي عليها وأنا لست طاهرة. قال: إن حيضتك ليست في يدك. الحيض هو لازم للمرأة حتى تزاول العبادة بنفسها، أما أنها تسلم على أحد أو أنها تناول أحد شيء فإن هذا لا يضر، كما نص على ذلك النبي عليه الصلاة والسلام: إن حيضتك ليست في يدك. فهذا من تيسير الله سبحانه وتعالى. ولذلك
شيخنا بن باز رحمه الله استدل بهذا الحديث أن الحائض إذا احتاجت إلى قراءة القرآن مثل مواسم الخير مثل رمضان أو معلمة أو واحدة تخاف أن تنسى القرآن تريد أن تقرأ وتراجع ما تمنع من قراءة القرآن حتى لو هي حائض. وهذه من المسألة التي اختلف فيها الشيخان بن باز وابن عثيمين عليهما رحمة الله. فقال ابن باز رحمه الله تقرأ القرآن إن كان تقرأه من حفظ فهذا لا بأس على كل حال، أما إذا كان تقرأه تلاوة فتجعل خرقة تلمس هذا المصحف من وراء الخرقة أو قفاز حتى لا تباشر لمس المصحف مباشرة. أما إذا كان المصحف في تفسير تلمسه لأن التفسير على عدد حروف القرآن ولا بأس، لأنه يعتبر يسمى تفسير ما يسمى قرآن حتى لو كان مطبوع عليها القرآن، بس مسمى هو الذي يحكم. إذا كان تفسير خلاص هذا يلمس ما في شيء. أما إذا كان قرآن وفي توضيح بعض الكلمات المفردات القرآنية فهذا قرآن لأنه أكثره قرآن. أما إذا كان تفسير صفحة نصفها تفسير ونصفها قرآن فهذا يعتبر تفسير ولا بأس للمرأة الحاضة أن تلمسه أو الذي في الجوال تتصفح وتلمسه بجوالها وتقرأ فيه ما في بأس، لأن هذا صفحاته غير حقيقية. حتى لو دخل الإنسان أعزكم الله بالجوال في دورة المياه ما يعتبر دخل بالمصحف. ومثله مثل الإنسان الحافظ يدخل دورة المياه أعزكم الله وهو حافظ القرآن، أهم شيء إنه ما يقرأ القرآن في دورة المياه أو يفتح القرآن في دورة المياه. المسألة مسألة إنه يفتح القرآن. أما مجرد أنه معه هذا أو شريط جعله في مخباته أو اسطوانة يسمى السيدي لو كانت قرآن ما في شيء. حتى لو كان معه مصحف جيب الحجم الصغير ودخل فيه دورة المياه لأنه يخشى أنه لو وضعه على الرف أنه يسرق أو أنه ينسى فما في شيء، هذا لأنه فيه ضرورة. فالمقصود أن الإنسان أحيانا يتعرض لبعض هذه المسائل ويتحرج في مسألة يعني طيب أن الإنسان يذكر بها. يعني بعض الناس يعني يتعب أحيانا وهو يعني جالس في المسجد يمد الرجل مثلا، مدة الرجل هذه لا بأس، لكن إذا كان المصحف أمامك وأنت ماد رجل معلوم من النية أنك ما نويت أنك تهين المصحف هذا ما. أما إذا كانت النية أو العياذ بالله هكذا فهذا لا شك أنه ردة عن الإسلام. ترى مسألة خطيرة. لو كان الإنسان وقع في باله أنه يهين المصحف لو دقيقة واحدة ووضع عليه رجله مثلا بهذا الشكل هذا عزكم الله فإن هذا ردة عن الإسلام والعياذ بالله. احنا ما نتكلم عن هذه النية هذه على جنب، احنا نتكلم عن النية السليمة. يعني إنسان قصر بيمد رجليه وقدام المصحف يقول جزاك الله خير انفهك بس يمين ولا يسار ما يكون أمام المصحف حتى يكون فيه احترام وتقدير. وأذكر مرة كنت في الحرم وفي الصحن وكان أمامي الكعبة فكنت ممدد رجليني بعد ما انتهيت من أداء العمرة، والحقيقة نسأل الله يتقبل يعني في جهد. فأتى إلي أحد الإخوان جزاه الله خير وقال هذه كعبة بيت الله كيف تهينها؟ قلت جزاك الله خير ما ودك أنت تناقش يعني هؤلاء وعندهم يعني احترام تقدير لبيت الله. قلت جزاك الله خير هذه نصيحة. وأذكر مرة كنت في الصحن واخشى اشتريت نعال الله يعزكم جدد واخشى يعني يسرق، فكنت لابس النعال توي شاريه جدد فكنت أطوف. والكلام هذا قديم يعني له أكثر من تقريبا 15 سنة. ما وعيت إلا اللي تحتي يسحب النعالة حرام حرام حرام. قلت خلاص جزاكم الله خير واشيل النعال